الا سولتك دابا سؤال بسيط، شكون هو اهم شخص في حياتك؟ تقدري تقولي لي ولادي، راجلي، ماما، خدمتي، العائلة. ولكن خليني نسولك واحد السؤال اخر، فين انتي في هاد اللائحة هادي؟ اليوم ما غاديش نهضروا غير على العيا، غادي نهضروا على واحد الاحساس اكثر من العيا، احساس انك تكوني حاضره في حياة الجميع ولكن غايبة في حياتك. وغادي نعطيك des techniques pratiques وبساط باش ترجعي تباني لراسك. السلام عليكم، معكم هند الفرج، معالجة نفسية و coach في التنمية البشرية. مرحبا بك في هذه حياتك. اليوم في هذا البرنامج ما غاديش نعطيك الهضرة ديال la motivation، غادي نمشي معاك بشوية بصدق وب des techniques اللي تقدري تطبقيهم من اليوم. خلينا نبداو بحاجة بسيطة. بغيتك تجاوبيني على هاد les questions بالزربه بلا ما تفكري بزاف. Alors فاش كيعيط لك شي واحد دغيا tu réponds، ياك؟ ولا par exemple فاش كيطلب منك شي واحد شي حاجة tu fais l'impossible باش ديريها له. شي حد كيكون محتاج ليك كتلقاي الوقت باش تكوني حاضره، ياك؟ OK، دابا عندك سؤال اخر، فاش كتكوني عيانه واش كتقولي اليوم غنرتاح؟ ولا فاش كتجيك شي فكرة ديري شي حاجة غير ليك، sport، une lecture، ولا شي قهوة بوحديتك، دغيا كديريها؟ ولا كتقولي من بعد، غدا، ماشي دابا، حسن، ماشي وقتي؟ الا كان من بعد هو الجواب، راه هنا كيبدا الاختفاء. الاختفاء ما كيوقعش هكا brusquement du jour au lendemain، كتصبحي في الصباح كتلقاي راسك غايبة، ولكن داكشي كيكون صغير et continu. دابا النهار العادي عند une femme انها كتفيق قبل كل شيء، كتفكري شنو خاصو يدار، كتحضري، كتجاوبي، كتوجدي الوليدات، كتنظمي، كتسمعي المشاكل، كتمشي للخدمة، كتقادي في الدار، كتكوني قوية قدام الناس. ولكن فاش كتجلسي بوحديتك كيجيك واحد la sensation غريبة، ماشي حزن، ماشي غضب، ماشي غير un petit vide، فراغ صغير. كتكوني دايرة كيبان لك كلشي مزيان ولكن شي حاجة ناقصه. هو اخطر احساس، ماشي هو التعب، اخطر احساس هو هذاك الغياب ديالك على راسك. ولكن السؤال هو علاش كيوقع هادشي؟ كيبدا غالبا من التربية ديالنا فاش كنكونوا صغار. فاش كنكونوا صغار كنتعلموا ان المراة الزوينة هي اللي كتصبر، هي اللي كتحمل، هي اللي ما كتكثرش الطلبات، هي اللي كتفكر في كل شيء قبل راسها، ما كتزاحمش، ما كتبرزطش. بشوية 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 القيمة ديال هذيك المراة كتولي مربوطة بالعطاء. الا عطيت انا راني مهمة، الا صبرت انا راني قوية، الا سكت انا راني محترمه. وفي الاول هادشي كيخلينا نحسوا براسنا نافعين، كيخلينا نحسوا براسنا هذه هي المراة. ولكن مع الوقت كتولي القيمة ديالنا غير خاصنا نعطيو، وفي اي لحظة غنوقفوا من العطاء كنحسوا بالذنب. الا كانت القيمة ديالك مرتبطة بداكشي اللي كتعطي، راه غتبقاي ديما خايفة توقفي. دابا بغيتك تلاحظي معايا واحد الحاجة اخرى، واش انت بصح كتعياي غير من الخدمة ومن المشاغل اللي عندك في الحياة، ولا كتعياي من قوة التفكير اللي ما كيحبش؟ حيت العيا ديال ال physique نقدر يمشي بالنعاس، نرتاح ويمشي، ولكن كاين واحد العيا اخر اللي كيخليك ديما في حاله استعداد، كتفيقي ودماغك خدام، كتفكري شنو خاصو يدار، وشنو نسيتي، شنو ما programmيتي، شنو ما خاصوش يتنسى، شنو عندك نغلط في هادي، عندك ندير هادي. كتخطي ردود الافعال، الا تعاملت مع هذا ها كيفاش غادي دير. كتحاولي ترضي الجميع، كتحاولي ما تخيبي حتى شي واحد. هاد الضغط سميتو ضغط صامت. شنو كنسميوه في علم النفس؟ كنسميوه الشحنة الذهنيه، la charge mentale. ولكن الاسم ماشي مهم، المهم ديالو هو الاثر، انك كتنعسي وما كترتاحيش، كتضحكي ولكن من الداخل مرهقه. واخطر حاجة هو انك كتولي ما عارفاش راسك اشنو بغيتي. Alors الشحنة الذهنية اللي هضرنا عليها، la charge mentale، ماشي هي اللي كدير لنا الارهاق بوحديتها، non. كاين واحد الحاجة plus forte que ça اللي هي الالغاء. ça veut dire quoi؟ الالغاء ما كيكونش brusque، كيكون تدريجي، انك كتبداي تقولي ماشي مشكل، ماشي دابا، المهم هما مرة، جوج، ثلاثة، 10، حتى كتولي معروفة انت غير بالادوار ديالك، les casquettes، ام، زوجة، موظفة، et cetera. ولكن خليني نسولك واحد السؤال يقدر يكون شوية ثقيل: الا تحيدوا لك هاد الادوار كاملين، شكون غتبقاي؟ ما بغيتش هاد السؤال يبقى عليك ثقيل، غادي نحاولوا نرجعوه une petite expérience. غتسدي عينيك un petit moment et tu vas faire une respiration profonde et en même temps غتسولي راسك واحد السؤال بسيط: شنو هي فين اخر مرة درتي شي حاجة حيت انتي بغيتيها، ماشي حيت خاصها دار، ماشي حيت شي حد طلبها منك، غير انتي بغيتيها؟ الا ما لقيتيش واحد الجواب واضح على هذا السؤال هذا، هادي راه اشاره، c'est un signal، ماشي فشل. دابا غادي نعطيك واحد التمرين بسيط بزاف تبداي ديريه quotidiennement، سميه القاعدة ديال 10%. من اليوم اختاري واحد الحاجة صغيرة في نهارك وديري فيها 10% ديالك انت. مثلا من الوقت خدي 10% ديال ال café sans téléphone، من les décisions 10% الرأي ديالك يكون حاضر، من المصاريف 10% شري شي حاجة كتبغي. ما قلتش لك 100%، قلت لك غير 10%، حيت التغيير الحقيقي كيبدا لينا باشارات صغيرة والدماغ كيبدا يقول حتى انا راني مهمه. le fait que انك تفكري في راسك ماشي انانيه، هو نضج نفسي. المراة اللي كتسمع الاحتياجات ديالها ماشي كتولي اقل عطاء، بالعكس كتولي كتعطي حسن وكتر بلا ما تضيع راسها. كتولي حاضره وموجوده، كتعطي لراجلها، وليداتها ودارها وخدمتها ب qualité حسن. علاش؟ حيت عاطيه لراسها واحد les 10%، عاطيه لراسها واحد الوقت ديالها هي، والطاقة ديالها كتجدد وكتولي la qualité اللي كتعطي l'entourage ديالها حسن، كتولي كتعطي وهي فرحانة بزاف. وصلتي لهنا فراها ماشي صدفه. يمكن شي كلمة في هذه الحلقة حركت فيك شي احساس قديم ولا شي سؤال كنتي ديما كتاجليه. واخا ما يكونش عندك جواب دابا، راه كافي انك بديتي كتسولي. يمكن اليوم ما غاديش تبدلي كلشي، ولكن يمكن غير الا بديتي تعطي 10% لراسك، خطوة صغيره. الخطوات الصغار هما اللي كيديروا لينا تحول كبير. الجمعة الجاية غادي نهضروا على الاحساس بالذنب. هذه حياتك، برنامج دار لك انت المراة المغربيه، كنتي ام، كنتي زوجه، كنتي ربة بيت، كنتي موظفه، كنتي كبيره، كنتي صغيره. برنامج دار لك انت باش تفهمي النفسية ديالك اكثر واكثر. الجمعة الجايه، نفس الموعد، نفس القناه، 9 ديال الليل، هذه حياتك. تبقاو على خير.